سلام البنات، صح فطوركم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. كما راكم تشاهدوا اليوم جيتكم بالوصفه تاع البنيون، وصفه بزاف سهلة والمقادير موجودة في كل بيت. سمحوا لي على الصوت تاعي، راني ندير في المونتاج في الليل، vraiment سمحوا لي. ندوز مباشرة المقادير. انا هنا في الجفنه حطيت هنا كما راكم تشاهدوا كيله تاع بسكوي. كان عندي هذا البسكوي اللي عندي اللي كان متوفر في البيت، بسكوي بذوق شوكولا، درت كيله. وهنا كانت عندي جينواز كنت مخبيتها تاني ترحيتها، تقدروا تقولوا براونيز، جينواز بذوق البراونيز، رحيتها. هنا درت شوية تاع la feuilletine باش يعطي لي هذيك القرمشه، وضفت هنا كيله معمره خليط بين الجوز واللوز. هنا ديروا اي مكسرات عندكم. انا الجوز شغل قعدت لي une pâte كنت خدمت بها déjà تشارك سما قعدت لي مبلوله، c'est pour ça راكم تشوفوا فيها هكذاك. ضفتها باش ما تقعدليش فريجيدار. ضفت تاني نص كيله حلوة الترك باش نعدلوا الحلاوة parce que كلشي راهو حلو. هنايا تقدروا ديروا كراميل ولا caramel beurre salé، ولا انا كان عندي هذا spéculoos، قعدوا لي زوج مغارف كبار، حبيت ليكيديهم باش نحي la boîte. voilà البنات، من بعد هذيك ضفت زوج مغارف كبار تاع الكاكاو، عفوا هنا نسيت ما حطيتهمش، صح حطيتهم من بعد. voilà البنات، وهنا ندخلو كامل المقادير، نخلطو بيدنا ال mélange هذا كامل. وهنا تقدروا تضيفوا واش حبيتو، تقدروا ديروا الكاوكاو، تقدروا تضيفوا الجلجلان محمص ثاني يعطيوها بنه بزاف هايلة. المهم هذا واش كان متوفر عندي وهذا واش درت. وانا صدقوني ما كنتش دايرته في ال programme تاعي، درته في الليل. هنا راهي 11 ولا 12 تاع الليل كنت نخدم فيه. ومن جهة تانيت كنت خدمت، عفوا كنت درت زوج مغارف كبار تاع شوكولاتة للطلي، كنت ذوبتها في ال micro-ondes. دوك شوية هكذا نبدا نطم بها العجينة. voilà البنات، هنا كما قلت لكم ضفت شوكولا. هنا شوكولا ذوبوا غير كمية قليله باش تشوفوا واش ما تحطوهاش ضربه واحدة، حطوها غير بشوية باش ما تغلبكمش الحشو تاعكم ويجيكم جاري. هنا الحشو نحبوه يكون طري ويكون شاد روحه في نفس الوقت. voilà البنات، هنا كما قلت لكم ضفت زوج مغارف، وشوكولا كي تذوبوها راح تعطي لكم كمية خير من كي تحطوها مباشرة، parce que تكون عاقده، وكي تذوبوها راح تطلق روحها وراح الكمية تاعها راح تزيد ضعف. voilà البنات، شوفوا هنا بعد ما طميتو، شفتوا دوك المقادير كانوا يبانوا بزاف، ما غير يتشمخوا كامل، المهم يولوا بانوا quantité صغيرة. هنا كيما راكم تشاهدوا هنا نجرب نشوف la farce تاعي لا مخصوصة. وهنا هي اللي تحب توزن la boule تاعها، تقدر ديرها بين 35 حتى 40 غرام. تقدروا ديروها كيما عشوائي، شكل عشوائي كيما زمان هكذا، تدوروا فقط وتحطوا، ولا ديروها في سنيوه ما ديروها شوكولا من الفوق وتقطعوها. voilà البنات، هنا نشكل دوائر، عفوا انا هنايا ما وزنتش بكل صراحة، درت عيني ميزاني، ما كنتش قادرة نجيب الميزان وتغنجيقه، كنت بزاف عيانه وكنت خدامه، كنت déjà خدمت هذاك النهار. voilà البنات، هنا جوزت لكم مباشرة la vidéo parce que ما صورتش كل شيء. هنا بعد ما شكلت البنيون تاعي دوائر حطيته في الثلاجة يبرد. اذا كنتم مزروبين ديروه في ال congélateur، واذا كان عندكم الوقت حطوه في الفريجيدير يشد روحو برك فقط باش تنحالو، باش هذاك le biscuit يشرب هذاك الزيت هذاك تاع الشوكولا هذيك، وهكا ما يجيناش مزيت، ما تخلوش يجمد بزاف. من جهة كانت عندي شوكولا، هذا واش كان عندي متوفر، شريت هذيك الشوكولا la saveur، كان عندي فرامبواز، كان عندي framboise rouge و framboise noire. شوفوا كي ذوبتها، شوفوا واش اللون عطاني اللون، قلت لكم عفوا كي ذوبتها عطاني هذاك اللون. bon هنا راني في الليل l'éclairage bien sûr ما يبانش كيما في الضو في النهار، هو ماشي موف كيما راكم تشاهدوا، جا شوية rose. بعد بديت نگلاسي في البنيون تاعي، وكنت نزين فيه بالحبيبه تاع ال pistache وتاع الجوز. وهنايا تاني كانت عندي une boîte de chocolat noir، درت مزيج بين شوكولا عفوا noir chocolat au lait. وهاد الوريدات كيما راكم تشاهدوا كنت خدمتهم بهاد le moule spécial chocolat تاع السيليكون بهذيك الشوكولا. هكذا باش نحطهم من الفوق ونحط فوقهم المكسرات. والتزيين يبقى دائما اختياري وحاجه بسيطة، ما كاش كيما حاجة كيما ديكور بسيط. صدقوني الواحد كي يكون عيان يولي باكلي برك في الديكور. انا هنا كنت حابة فقط نكمل surtout تغنجيقه تاع الشوكولا، على بالكم باللي تاخذ الوقت والماعن وفيها بزاف. المهم كملنا البنيون تاعنا. وهنا البنات بعد ما كملته حطيته في les caissettes، شوفوا كيفاش يجي شباب، صدقوني جا بزاف رائع وعطالي كمية كبيرة لاباس بها. surtout كي تحطهم في دوك les caissettes الصغار وفي الطباسه يبداو يزيدوا النص في الطابله، هذاك التعب كامل كي تشوفوا هكا الحاجة شابه قدامكم يروح. وحنا البنات قبل ما نختم la vidéo نقول لكم صحة سحوركم، ما تنساوش تبارطاجيو وديروا لي j'aime la page. سلام.